Salut à tous et salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère que vous êtes au top, Inch'Allah Ta'ala. À mon côté, tout va bien, alhamdoulilah. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo. اللي فيها إن شاء الله غادي نشوفوا البارتي الثانية من سلسلة ديال التلخيص ديال المسرحية أنتيغون. La pièce théâtrale d'Antigone de John Hannay. Ne quittez pas et restez avec moi. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد أشرف المرسلين. كيف ما العادة راني هذا النهار متحمس بزاف باش اننا نكملوا هذا الفيديو ان شاء الله. علاش؟ لان وصلوني بزاف ديال الميساج فيما يخص السلسله ديال انتيغون، بغيناك تكمل معنا لسين الى اخره. دونك مكملين على بركه الله، ولكن ضروري حتى نتوما خصكم تدعموا بلي لايك، تدعموا بالبارطاج. دونك سيل فو بلاي قبل ما نبداو ما تنساش دير لايك باش لا فيديو تبان وتطلع الاكبر عدد ديال المتابعين، لان السياسه ديال اليوتيوب هكا كتقول باش نعاونوا الفيديو يطلع عند الناس وحدين اخرين. ما تنساش تكمل لا فيديو حتى للتالي باش انك تستافد معنا. اون بليس دو سا، الا كنتي اول مره كتشوف لاشين ديال بروفيسور فارس يوسف ما تنساش تابونا باش ان شاء الله يوصلك كل جديد. اذا غادي نبداو ان شاء الله الملخص ديالنا، وغادي نبداو كيف ما خدمنا لا سيونس اللي فات. الا كنتي مازال ما شفتيش البارتي الاولى ديال الريزومي اللي خدمنا فيها لو برولوج ولا سين اللي كانت ما بين انتيغون وسانوريس، غنخليها لك ان شاء الله في داك الاي اللي الفوق اولا في الديسكريبسيون، دخل تفرج لها واجي كمل معنا السيري. دونك الان غادي نشوفوا لا سين الثانيه ديال انتيغون وإيسمان. اول مره غادي نشوفوا إيسمان انتيغون فقطنا في الصباح بكري، الحاجه اللي كانت ماشي من العاده ديالها. شنو غادي تكون عندنا في هاد لا سين؟ دونك إيسمان se réveille tôt elle aussi. حتى إيسمان فاقت بكري، أنتيغون فاقت بكري وحتى إيسمان فاقت بكري، ولكن هادشي مخالف للعادات ديال إيسمان contrairement à ses habitudes. لأن إيسمان من الفناش كتفيق بكري. علاش فاقت إيسمان بكري؟ Elle veut empêcher sa sœur d'aller enterrer le cadavre de Polynès. Elle veut empêcher، كانت باغيه تمنع sa sœur الاخت ديالها d'aller enterrer باش انها تمشي تدفن الجثه ديال الاخ ديالهم اللي هو بولينيس. وهنا الا مشاو طرحوا علينا واحد لا كيسيون نهار الريجيونال وقالوا لنا علاش إيسمان فاقت بكري، غادي نجاوبوهم لانها كانت باغيه تامبيشي سا سور باش انها ما تمشيش تدفن الاخ ديالها ولا الجثه ديال الاخ ديالها اللي هو بولينيس. وهنا غادي يدور واحد ديالوج ولا واحد لا ديسكوسيون انتر انتيغون اي إيسمان، يعني غادي تدور واحد المحادثه وواحد المشهد قدام لي سبيكتاتور. لا ديسكوسيون انتر انتيغون اي إيسمان شنو غتخلي لنا؟ laisse entrevoir deux sœurs au portrait complètement opposé. هذاك لا ديسكوسيون اللي كان ما بين انتيغون وإيسمان غادي يخلي لنا واحد اللقاء ما بين جوج الاخوه اللي غادي يخلي لنا واحد البورتري اللي هو كومبليتمون اوبوزي. سكو سا فو دير البورتري هو واحد اللوحه فنيه كومبليتمون اوبوزي، يعني غادي يخلي لنا واحد اللوحه فنيه اللي متعارضه تماما بيناتهم، يعني انتيغون كتشرق وإيسمان كتغرب. هنا غادي نشوفوا علاش كان بيناتهم هاد التناقضات. وسيل فو بلي هذه مساله مهمه يقدروا يعطيوكم دي كيسيون عليها، ركزوا معايا مزيان وخذوا هاد لي نوت اللي كنقول لكم. اذا خلينا نعرفوا البورتري ديال كل وحده، ديال انتيغون بوحديتها وديال إيسمان بوحديتها، وشنو هما الاشياء اللي ما كانوش كيتفقوا فيها. شنو هما لي كاركتيرستيك اللي كانوا في انتيغون في داك لا ديسكوسيون؟ انتيغون كي كانت امبولسيف، elle n'en fait qu'à sa tête، ما كانتش غدير غير داكشي اللي كاين في راسها، داكشي اللي كيقول لها دماغها هو اللي غادي دير لها. امبولسيف هي واحد السيده اللي مندفعه او لا متحفزه باش انها دير داكشي اللي كيقول لها راسها. زيد كوراجوز دوفون لا مور، واحد السيده اللي شجاعه الموت، ما عندهاش مشكل، الغرض ديالها هو دير البروجي ديالها اللي هي لونتيرمون دو كادافر دو سون فرير بولينيس. ريزولو ا بورسويفر سون بروجي، مصممه بزاف باش انها تكمل وانها تتمم البروجي ديالها اللي هو enterrer le cadavre de بولينيس. ولكن باغ كونتر إيسمان اللي حتى هي بولينيس راه خوها كان عندها واحد الرأي مناقض ليها. علاش؟ لان إيسمان كتمتاز بواحد الصفات. اشنو هما هاد الصفات؟ إيسمان ريزونابل، عقلانيه، ال ريفليشي، كانت كتفكر بعقلها، كران لا سوفرانس اي لا مور، وكانت
كتخاف من المعاناة ومن الموت. زيد شنو هادشي؟ كونفورميست. شنو كتعني كونفورميست؟ انها ملتزمه، لان في ديك اللحظه كانت كتهضر اسمان مع اونتيغون كتقول لها شوفي انا راه كبر منك وكنعرف حسن منك، انا راني كنفكر مزيان عليك، انا راني ريزونابل عليك، ولكن اونتيغون كتقول لها شوفي انا راه غادي ندير غير داكشي اللي كيقول لي راسي. اذا هذا هو البورتري ديال كل وحده، وكيف ما شفتوا فان عندهم واحد البورتري كومبليتمون اوبوزي يقدروا يسولونا عليه النهار ديال الريجيونال. ايوا من بعد ما كتسالي هاد لاسين كتخرج اسمان بحالتها وكتولي تدخل للمره الثانيه لا نوريس وكتبقى عاوتاني مع اونتيغون. اونتيغون se retrouve à nouveau seule avec sa nourrice. اونتيغون غادي تلقى راسها من جديد وحيده امام المربيه ديالها. خلينا دابا نعرفوا الاشياء اللي داروا ما بين اونتيغون ولا نوريس في هاد لاسين. Antigone cherche à surmonter ses doutes. Antigone كانت كتبحث باش انها surmonter. Qu'est-ce que ça veut dire surmonter؟ هي تتجاوز. شنو تجاوز؟ سي دوت، الشكوك اللي كانوا عند المربيه ديالها. وشنو طلبت منها؟ اي دوموند ا سا نوريس دو لا راسيوري. طلبت منها باش انها تطمئنها. وشنو اخر؟ اي دو سوكوبي دو سا شيان دوس. اللي خصنا نعرفوا بان اونتيغون كانت مربيه واحد الكلبه ولا واحد لاشيان اللي سميتها دوس. اونتيغون جلست كتوصي لا نوريس باش على داك لاشيان ديالها. علاش؟ لان اونتيغون عارفه لو ديستان ديالها، عارفه المصير ديالها. شنو هو المصير ديال اونتيغون؟ هو لا مور. علاش؟ لانها ملحه ومصممه باش انها تنهي البروجي ديالها وتدفن الجثه ديال الاخ ديالها اللي هو بولينيس. ايوا ومن بعد ما تسالات لاسين ديال اونتيغون مع لا نوريس ديالها، لا نوريس كتخرج وكتجي واحد الشخصيه جديده في ليستوار دونتيغون اللي هو ايمون. وهنا غتكون لاسين ما بين اونتيغون و ايمون. خليونا بعدا نعرفوا شكون هو ايمون. ايمون اي لو فيس دو كريون. ايمون هو الابن ديال كريون. شكون هو كريون؟ سي لو روا دو تاب، هو الملك ديال تاب، هو الخال ديالهم اللي قلنا في الفيديو اللي فات بانه خدا المنصب ديال العرش من بعد ما مات بوليناس وايتيوكل في الحرب. وكذلك ايمون سي لو فيونسي دونتيغون، يعني ايمون هو الخطيب ديال اونتيغون. اشنو غادي يوقع ما بين اونتيغون وايمون اللي هو الفيونسي ديالها؟ واجي نعرفوا جميع اشنو وقع في هاد لاسين ديال اونتيغون و ايمون. Antigone et Aimon se réconcilient après une dispute amoureuse. Antigone و Aimon كانوا بيناتهم واحد الخصام اللي هو واحد الخصام ديال لي زامورو، يعني واحد جوج اللي كيبغيو بيناتهم. بطبيعه الحال كيوقع بيناتهم واحد الخصام على شي حاجه، راكم عارفين الخصام ديال العشاق. دونك في هذه اللحظه غادي يتصالحوا بيناتهم من بعد ما كان داك الخصام. ولكن اونتيغون واش فريمون غادي تصالح معاه باش انهم يكملوا الزواج ديالهم، ولا عندها شي اغراض وحدين اخرين؟ نعرفوا جميع علاش اونتيغون وشنو هما الاشياء اللي كتمهد لهم اونتيغون من خلال هاد الصلح اللي دارته مع ايمون. اذا ومن بعد ما تصالحات اونتيغون و ايمون، اونتيغون غادي تبدا تطلب من ايمون بعض الاشياء. لو جون في دوموند ا سون فيونسي s'il l'aime vraiment. لا جون في اللي هي اونتيغون طلبات من الفيونسي ديالها اللي هو ايمون واش هو كيبغيها فريمون، واش بصح كيبغيها، لانها شافت بان كانت واحد السهره اللي هي ليليه، واحد السهره اللي هي فنيه كان فيها لو بالي، كان فيها الرقص. ما مشاش شطح معها، ولكن مشى شطح مع اسمان. في هذه اللحظه شنو غتقول له؟ إيسيل نو غريت با دو لافوار شوازي او ليو ديسمان. واش ما يقدرش يرفض انه فعاود ما يتزوج باونتيغون يمشي يتزوج باسمان. وهنا بدات كتزين له اسمان، كتقول له اسمان راها بال، راها غوز، راها جونتي، راها واحد البنيته اللي لوغو ديالك كيتماشى مع لوغو ديالها، الاذواق ديالك كتماشى، الميولات ديالك كتماشى مع الميولات ديالها. علاش؟ لانها بغات تخلي الفيونسي ديالها في يد امينه مع اختها اللي هي اسمان، لان اونتيغون عارفه راسها غادي تموت في اخر المطاف. ايوا من بعد هادشي اونتيغون ولا لا اونتيغون ابخي
et lui annonce leur séparation. أنتيغون غادي تعلن بأنها غادي تفارق مع إيمون. علاش؟ لان عارفه راسها في ذاك النهار انها غادي تموت، عارفه لو ديستان ديالها، عارفه المصير ديالها، عارفه شنو غادي يوقع لها. هادشي علاش خدات لا ديسيزيون دو سيباراسيون اونتر ايمون، يعني غادي تفارق مع ايمون. وهنا غادي نكون وصلنا لنهايه هاد لا فيديو. ما تنساش انك تبارطاجي لا فيديو مع صحابك، وإلا كنتي محتاج شي حاجه او شفتي شي حاجه راني ما ديتلهاش البال، حطها لي في لي كومونتير باش اننا نزيدوها. تهلا لي في راسك، ونديروا واحد الغونديفو ان شاء الله في لا فيديو الجايه. ما تنساش تبارطاجي لا فيديو افيك فو زامي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.